يلا تشيك تشيك. يلا بدنا ناكل. يلا يلا حسام. يلا. تاخذ على الشمس. الله ياخذك. شو جرب اقعد تقدر تطلع العلم. صح صورنا الك. عم نلاقي لك المنطقة ها؟ ليك كيف يعمل؟ يلا ما ناكل يلا بس مش صور شو هلا فيديو؟ نصور شوي زي شباب اكيد شو معكم بيبسي؟ لا بيبسي انا بيبسي بس بيبسي مشروبات مع كل واحد يعني 5 بيبسي واحدة. في شيء محرم ايش؟ لا كله مسموح. كله مسموح؟ يعني بدك تشربنا بيبسي؟ غادي على حلال حمودي تشرب بيبسي ولا بيبسي؟ هي هون بجنوب يا سيدي. بيبسي بس هيدا هون لانه المدير هو هون بيعطي الشباب وبيطلع. حبيبي والله يونس صورني إليه. اوف كورس. سنة شو صحتين؟ استاذ فرح الجوع كافر. هلكنا بس فرح. المطعم كتير حلو عجبني الصراحة. بألمانيا أكل هون ديكور. ان شاء الله بس اجي استاذ فرح وكنا كلياتنا فاضيين بدنا ندهرك على هذا المطعم نشوف شو حلو. ما بصدق انه هذا المطعم هون بالجنوب بهيدي المنطقة. هيدا مطعم بنت جبال. كتير حلو كتير. حكينا ناخذ وسط بيروت. يعني مثل مطعم الساحل. هذه شو بتوجه كلمة للأستاذ فرح وأستاذ بهاء. بس اكيد ومن معه مش اسعاره كثير حابين انه نرجع. حلو نرجع من ألمانيا على الجنوب. شو بدهم بألمانيا؟ طه شو ماشي حال الدرس؟ هي عم بحوش عم فوت براسي صعبان في اكيد عم بشيفها مطعم التحرير في اكيد عم بشيفها صعبان بدي افهمهم شو بيحكوا برجع هلا الشباب اليوم اجوا يشوفوا الاكلات يحفظوا الاسامي وان شاء الله بكره نجي بنتبع. حاطين الاسامي باللهجة الضيعوية. حبيبي ضل لنا النهر وكفرسير والجرادي. اجى لهون ضوى راسه. الساحة مطعم الساحة. شو هي لك يا جماعه شو هي الكابتشينو اكل طيب الكابتشينو هيدي لما كانوا اسرائيليين لما كانوا هون اسرائيليين نزلوها من الاكل. كابتشينو طيب ايه طبعا. شو نجيب فيها بصحن الكابتشينو يمكن فرد غدوا هون. جمال شيء هذا. عرفتها؟ ما كان ما كانت خياطة. هذه ما كانت خياطة ليك عاملينها بشكل طاوي. شفتها؟ عن جد ليك ما كانت خياطة. شوف قد ما عاملينها بشكل طاوي. عن جد ما كانت خياطة. ما كانت خياطة ليك. عاملينها بشكل طاوي. شو صار؟ شي 200 دولار 170. ما استناش انا هروح اجيب جاكيت ووجهي. مدورة بعدك؟ ايه عم تصور سهلوا له على اول ما افتح المحارير. ليك جيب عند الدخان ابو الدخان وجيب الجاكيت كويس مش جلد المخمل ها؟ ليك وجيب لي الساعة. مش جلد زيد المخمل اسمع روح. اسمه لا في تسحب لي صور على السي دي كلها أول ما رحت كنا مسحونا على السي واللي قبل كل السوق من اول على السي دي واحد نحن بنسخن سخنا بقى انا بحطها والفيديو كمان. انا بعطيكم سي دي كمان. لا السي دي بدي اعطيك سي دي سوريا ايه علاء هيك حاطين فيديو كله على السورية وهذا على السورية ولا انت يعني بيخلص ليش
والله يا اخي ما راح انا حابب تكون معنا نتغدى مع بعض. مش صرت اماكن عم بديبك. خفف بلا شوي بلا ارجع احكي يا طه بلا. طيب بهاء مش عارف تكون معنا يعني كنت بتمنى تكون هيك صار معنا. هنا على فكره اليوم نصح على فكره. ايه والله خيي خلاص بدي اعمل يعني مش عم بياكل كثير. بتعرف هلا طلع على جو قبل النوم بركي يعني مش تفتح نفسنا. شوف ليك العجقه ليك فايجينا شيء. حبيبي اتصالات 24 بتعرف مدير مطعم وقصص. نظف العدة. هلا شغلناه هون دبراس يعني على الصحون بينظف الصحون بيخصم اللي معاه بيخصم الاجار اجار الاكل اللي عنده. حبيبي مع مين عم تحكي يا حبيبي؟ وين الدولة؟ وين الدولة؟ والمرة بضل باكل بالمطعم. وين الدولة؟ 10 اولاد احنا بالبيت، والمرة بضل واحد مننا على برا. يعجبك باكوسك؟ باقي العالم كلنا بيظهر 10 اولاد بالبيت، اول مرة عم نحكي حيري مع اخته هلا، الاخت هلا صايمه بدها تاكل، بس الصبايا ما كانوا يظهروا معنا يصطفوا. فرجيهم لايك. بدي اخذ لهم خاص اهلي مش عم ياكل خاص بدي اخذ لهم خاص على البيت. شو اللي عاملين هلا بعلبي هلا بس انا زين مش باين. ليكو انا جمال اللي عم صور ها؟ ما حدا ينساني. انا رح احكي باسم جمال. طه احكي عني طه. جمال بيو اجا من الحاج. حبيبي عبال عند الشباب يعني. بحب انا اقول له شو بدي اقول له يعني قولوا له. انه صار ازعر بس اجى من الحاج. اول ما شاف جمال جاب تجيب 100,000 كاكا مفريتين راحت الحج على السريع. انا مثل ما قلت لكم 24 سنه. صراحة أنا أول مرة نشوف تليفون مستهجن كثير. التليفون تاع الشهر تعالوا بلاش. ديكو السوق من جهة بتعمل لك جهة. الله وكيلك هذيك بحط إصبعه فاهم أنت اللي على إصبعه. بينعرى نعر يا أخي فرح نعر بينعرى. ان شاء الله تكون بيض على فكرة عن جد كثير مطعم مرتب. يعني ليه؟ ما ندخل. بليز 5 minutes. صور هذيك الميت. صور هذيك الميت. حلو المطعم. تطلع الصورة بيضة. طبعا المقاومة كله عم ياكل. طه لوين يا طه؟ لوين راح ترقص؟ عم يرقص. استاذ حقيقي ليش بدك كان يوقف تصوير؟ ليش بدك كان تصور؟ بدك تدخن ها؟ بدك تدخن ها؟ ما تستحي بدك تدخن دخن. ما في خيي بدك في 10 اولاد اتركه يدخن 10 اولاد بالبيت والله ليك عند الدخان ما مخبي ما مخبي الدخان. مرة بشوفهم هيك. ما مخبي. باقي حضروه هون راح يخلي منه هون. لا بس باقي بقى يعني بس انه عيب انه سرحان مش على التليفون. تعلمت على التليفون. ايه والله خيي فرح مش حاطط غنية سماعة بس اعرف. خيي شو انا طب هو ليه ما بتسألني شيء يعني؟ انت مهدي شو ما نسألك؟ ما اسألني. انت كيف الجو عندك بمارون الراس هون؟ كيف كان الجو؟ عجبتك ها؟ منيح. كثير حلو. هي راسك كثير حلو. هي راسك. طه شو عيون؟ الحمد لله على السلامة حبيبي. الحمد لله كانش في وجع الحمد لله الحمد لله كانش في وجع. كل شيء تمام. الحمد لله كله تمام. كان بنت تواليت يعني عشان هيك كل شيء تمام. هلا تفضلوا. بس اجي بعد برا بعد الفطور هون خلص حسن شو؟ نرجو الفطور. بقول لك كفايه يا حمار لا عايش
الجو الحلو هلا كلها اغاني بتلاقي شغله لا كنت عم صور لما هناك قصدي انت فهمت شو قصده هو قال لك انا فهمت شو قصده هو عرف هو شو قصده لا كثير هيدا ليش بس يجي هلا لا قلب عم ايام عم تهد انا جاي اتصور بكره عم هون خلصنا غدا وجايين ما بعدنا مشينا لاك اجت ضربه يا خيف انا عم نهربوا نحن عم نتغدى لاك صفور البان نحن عم نتغدى ليك السكينات لاك كله بيقطع هي هيتسي لكن مخردق البيوت كلها لاك على الميلة لاك ما اشتغل على الشباب هي كربون كبيره وقفها خلص انت كمل كمل السواقه كمل هلا نحن عم نوقف شو تاخذوا الرانج هس يا ربي هون مشتريين هلا نحن وين؟ هلا نحن نازلين على عيطرون هلا نازلين على عيطرون كنا عم نتغدى ببنت جبال ونازلين على عيطرون شايف والارمه بتشهد هادي. صور الارمه عيطرون وينك؟ راح تحوش حاطب صور على البيت اللي عاش عيناتها عيطرون عينيتا نازلين بنات عينيتا عينيتا نازلين بنات عينيتا ربك 9 متر ولا 4 والله مش عارف خيطاه بس لا يمكن بعد مش على بكره لا هون البيوت كلها بيوت جديده ومخردقه كلها هو هذا الشهيد احكي يا جمال ايه حبيبي هلا صرنا وين؟ نحن هون على ما اظن صرنا ميس يعني عندك بريدة قبل هلا ميس بعدين بنفوت على مركبة بعدين على ربة 30 بعدين على عديسي هيدول علاء هون على اليمين كلها حدود شمالية فلسطين يعني هي كلها حدود شمالية فلسطين هيدي نحن هلا صرنا ميس الجبل شوف الارمان صورنا ميس الجبل في ميس الجبل في ميس ميس الريم ها ميس الريم ولا الريف؟ 2 ميس يا جمال هي الجبل لا هي ميس الجبل هيك مستوطنة انت شايفينها مستوطنة هلا حولها حدا صح؟ ربة 30 حول عدايس كيف مهمس كيف عام بعدين هيدا صار حول كاسات تحط مهمس كيف عام شفتها هيدي مصوتة مهمس كيف عام اللي بتبين لنا نحن ها هلا ناديسي ببين طبق ناديسي بجيب فلسطين كلها تحتك بيطلع بيقرب هو بده يهرب من ربي صور على الفن المخرب هذا راح في شو هذا بلاوي هذا ده طيران ليك البركة يا زلمة بتبعك يا زلمة ايه عندنا هاي بركة انتاج هلا لي علاء خلص راح هي كان بيدوا صالية قبل لحد هذا على حدود يا شو بدك زلمة هون شايفين الحدود اياه هون الحدود هذا الطريق هي الحدود هذا المستوطن انتم شايفين احكي يا جمال هذه على ما اظن هذه مستوطنة مسكف عام هذه مسكف عام طلع كفرسير قالوا هيدي من عندنا من كفرسير بين الأضوية فيها ضربوا بعض هسه واصطاد كله مزيكا برقص بياتي وسيجا واصطاد كله مزيكا